اجي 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 كوكو كوكو. Hello، السلام عليكم اصدقائي ومرحبا بكم في حلقة جديدة ديال ال réaction مشعكه. كما العادة وبدون مقدمات، ها ندوزو للطرولات. ياك لوكي؟ ها تنقدم لكم لوكي، جا ضيف عندنا هاد الايامات، ياك good boy؟ قال لك باسل هاد مولينكس. نعرف فيكم من كيشبه هاد خونا اللي في الرسوم، نعرفو مقود. والله إلا جاب الا كنتي راسك. عارف من كيشبه طاقي علينا في ال commentaire. قال لي امك. انا لله ودعمت. قال لك ما كاين اللي يجيب التمام الولد الشينويه قد هاد المولينكس هذا صراحه. فين خدامين؟ اوكي، مسخوط الله يجيبو لاصق. كندير واحد الاشهار ديال اولويز بهاد الفيلتر هذا. قال لك هاد ختنا خرجت طول وعرض في امين راغب. من راغب، عندي واحد العتاب ليك انت اخويا. درتي واحد ال live قلتي للناس راه كاين واحد le lien فيه التصاور ديال البنات عريانات، كاين اللي هي كتبارطاجي تصاورها وكاين اللي هي بيراطاو ليها ال compte ديالها ديال سناب شات وخداو ليها تصاور privées. بعد ال live ديالك الناس هزوا مقتطفات من ال live ديالك وبارطاجاوهم بزاف في تيك توك وكاع مواقع التواصل الاجتماعي، واللي ما كانش عنده هذا le lien هذا ناض قلب عليه، وماشي غير قلب عليه، قلب عليه وبارطاجاه لكاع الناس اللي ما فخبارهمش حتى شي حاجه. يعني شنو كانت القيمة المضافة ديالك اخويا في داك ال live؟ نكون انا منك اخويا امين، نوض نجمع واحد 5 ولا 10 ديال الدراري يكونوا واعرين في l'informatique، نوضوا نلقاو حل لذاك المشكل، نبيراطيو هذاك le lien، نصيفطوا ليه شي فيروس، نلقاو واحد الحل. كيما نتوما واعرين في l'informatique وديما كتعرفوا كتعرفوا كتعرفوا، ايوا لقاو واحد الحل لواحد المشكل. الا ما كنتش غادي نقدر نلقى حل لواحد المشكل، ما نوضش ندير live نزيد مشكل على مشكل. يعني دابا المشكل ديالك انت زدتي ديك الشوهه شوهتين، المغاربة كاع اللي ما كانوش عارفين ولاو عارفين. خاصكم تعرفوا من بعد هاد الغلط اللي دار هو partage السمية ديال ال site. Mais امين رغيب ديما كيحضركم في اللايفات comme quoi حداو راسكم، التليفون راه une fois كتصور، التليفون راه اصلا كيصور بلا ما تطلب منه انه يصور لك نتايا، راه كيصور بلا permission ديالك. وديك زعما جوجل فوتو داكشي كلشي كيبقى عندهم une copie، يعني احد كتحل الكاميرا و des fois بلا ما تحل الكاميرا. قال لك كنقول مع راسي كيفاش ربحوا ب 11. شكون هذوك؟ ايران 5-0. شكون هاد الفرق هذا؟ يسمي نعيمة. Okay. ناري سالي سالي. قال لك انت وياها مور 12 ديال الليل. ولكن انا شنبغي. ناري. تنحمق عليك. هاد خيتي ديال لاباس، لا خيتي حتى هذاك باس. وانا راه باس شن المدير الدور على قبل. الاميرة هو الوحش وراه هي الوحش. انا واخا انا باغا هي الوحش. نجري. الاميرة والوحش. وراه وحش من برا، هي راه وحش من الداخل. شنو لك حبيبي ديالي؟ الزبل. قال لك خروج مولينكس ودخول ولد الشينويه، غيبقاو يديروا النوبة دابا. جا بحال الكرو اللي في مينيونز، والله الا بحالو بينا الكرو. شنو هذا؟ فيديو من الارشيف. الحمد لله. انا نعطيك واحد اللغز تحلو ليا ولا حجه يحلها ليا. عمتك خت باك، خال ولدها شنو كيجيك؟ خال ولدها كيجيني محمد. من الاخر قال لك ايوا ها انت على الفنان ديالنا خرج لها نيشان. بق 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 نحن نغرق رق رق لك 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 لك. شنو غادي زعما تصور؟ بق بق بق. قال لك فاش كتعطيك الفلوس تمشي تحرق بهم وفي الاخر كتموت حارق، هي حدا القبر ديالك. وحق الله تميت وكتسمع الضحكة. قال لك ال couple الجزائري خرجوا اغنية. عنده درت stop عمري عنده شنو؟ بغيتو قصة وماشي حبال يفششني و c'est normal. عاد قال لها الشاب حساس الله يبارك من ولاية تلمسان. انا لله والدعمة. قصة وماشي حبال يدلعني و c'est normal. كل الغاشي حبس الثاني كتروا عدياني يا انا مكواني كسر الغاشي. لكم التعليق قال لك الدريات اللي ما عندهمش السناب حاليا. كاينش السناب القديم ديالي تلقى لي دايرة شي فلتر ديال الضحك. ايوا من هنا les amis تنكونوا سالينا الحلقة ديالنا كما ديما، ما سخيناش. ما تبخلوش علينا بال like وال partage ودخلوا هجموا على la page المحتوى ونشوفكم الحلقة الجاية.